السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ لاباس بخير؟ Bon، كاين bon موضوعين على كل حال. اولا نبداو بوسمو موتسيبي ولقجع، وكاين مشكل اللي كما قلت لكم دي خطره المغربية تعترف بهذا الشيء. دوك نهضروا عليها، هي الاولانيه، نحطوها هي الاولانيه. وكاين ثاني مباراة النيجر اللي راح نلعبوها ضد النيجر في مارس. لقجع عندهاش ملاعب مؤهلة. يا اخي على بالكم القانون الجديد، كاين ملاعب حتى تسني عليهم ما عندهمش ملاعب مؤهله. فلقجع طلب من النيجر باش يجيبوا الماتش تاع الجزائر اللي حنا normalement نلعبوا عندهم، طلبوا باش كيما نقولوا نلعبوه عندهم. ما فهمتش انا، يا يرقد بالجزائر ينوض بالجزائر من هذا البنادم هذايا، وراهو يجيبها غير روحه. علاه؟ دوك نبداوها اولا بالصفحه هذه المغربيه، راكم تشوفوا تقول لك موتسيبي عكس سالف الزيارات حين كان يبدو وكانه في معقله. يعني يقول لك الزيارات اللي زمان اللي فاتت كان كيجي فرحان تقول راهو في داره وكذا، متحرك بروتوكولات ضيوف، متوترا ومنطويا ولا يبتسم كثيرا ومقيدا بالضوابط وغير متمتع باي امتياز. يعني ما كانش فرحان، كان مزير وجهه مع القجاع. كان كي راح الاخرانية هذه تاع المغرب تاع النهائي تاع واسمه الموندياليتو هذيك. قال لك الامر يتعلق بباتريس موتسيبي رئيس الكاف الذي وصل متاخرا، ولا يدير واحد الامور القجع مش normal. وصل متاخرا لحضور مونديال الاندية بعدما ابلغ بالحضور من يوم الافتتاح ولم يحضر. ابلغ بالحضور يعني قال لهم نجي وما جاش للافتتاح. انتم الصفحات اللي كنتوا تطاكيو في الجزائر تقولوا والخطه اللي يعني هو لقجع هذا دار الخطة تاع القرعة في بداية في النهار الافتتاح باش يجيب موتسيبي ويجيب واسمه انفانتينو باش ما يحضروش الافتتاح. حضروا الافتتاح تاعنا وما حضروش الافتتاح تاعو هو، وكاع زعما الصحافة bon الصحافة هذوك تاع الخروطو تاع المغرب اللي يقول لك باللي ما راهوش جاي وكذا وراهم جايين عندنا، راحوا عندهم في نفس راحوا عاودوا ولاو للجزائر وما راحوش لعندهم في الافتتاح. قال لك من يوم اللي كانوا يقولوا باللي الشان ما عندهاش معنى والموندياليتو عنده المعنى، ما الموندياليتو ما حضروا لا انفانتينو لا واسمه موتسيبي، والشان اللي قلتوا عليها ما عندهاش قيمة حضروها للقياده. قال لك من يوم الافتتاح ولم يحضر ولم يشارك مثل ما كان يحدث في السابق. قلت لكم يا اخي اللي اختار درت لكم فيديو قلت لكم جبد به الحصيرة. في السابق في المباريات الاستعراضية رفقة لقجع وأنفانتينو، موتسيبي لم ينل أي امتياز على مستوى بروتوكول توزيع الجوائز، يعني ما وزعش ما دار والو، ما وزع الجوائز كيما بكري ما والو، واكتفى بما هو مقيد به فقط. وبدأ هذه هي اللي قالها لهم، وها راك تشوفوا باللي خدمتي ما ندخل في حتى امور، راح direct يعني مزير وجهه. وبدت مسافة بينه وبين لقجع على ركح ومنصة البوديوم، ولعل فهم أن الرسالة هي رد على موقفه السلبي الغريب من مواطنه سفاح الافتتاح. سفاح الافتتاح أنا قصدوا به حفيد نيلسون مانديلا، يعني راهو يرد باللي كي شكاو به زعما وغاضوا الحال على وليد بلادو بداو يدخلوه وخافوا. اودي لقجع انا قلت لك انت جبتها لروحك خاوتي المغاربة، راهو جابها لكم لروحكم. كان جا كيما من يجي حاب يلعب باللعبة والله غير ماشي راهو تطفر فيكم. انا هذا واش نقولها لكم هكذا خاوتي. النشرات هذه الجزائرية على كل حال ديزاد هذه دزاير نشرات الجزائر هذه. صح رحت لصفحات المغرب لقيت نفس الموضوع على كل حال، رغم انهم ما ذكروش الجزائر. قال لك الجامعة المغربية تطلب من النيجر لعب مباراتهم امام الجزائر. قال لك يستعد المنتخب الوطني الجزائري للدخول في تربص تحضيري. الثالثة والرابعة من تصفيات المؤهلة لنهائيات كأس الأمم الإفريقية المزمع إجراؤها بكوت ديفوار العام المقبل. ويستقبل المنتخب الوطني نظيره في مواجهة الذهاب يوم 20 مارس. أنا قريت الله أعلم 28 مارس. هاي ليك الإياب بين المنتخب بتاريخ 28 نفس الشهر بسبب عدم تأهيل من بيت الاتحاد الجزائري للعبة. فإن هيئة الرئيس جهيد زفزاف تقدمت بعرض لنظيرتها النيجيرية من أجل احتضان مباراة الإياب بين المنتخبين. هذه صح، لأن رحت للصفحة تاع النيجر، هاي اللي كندير لكم الصفحة تاع نيجيريا النيجر، هذه راهي تحكي في نفس الموضوع كما راكم تشوفوا لهنايا. دقيقة برك، هاي اللي كتقول لك قبل أسابيع قليلة من لقاء النيجر الجزائر تحضر الفاف مقترحا للاتحاد النيجيري. وهاي بلا ما نقرا، قدم قبل اسابيع تستعيد الاتحاد الجزائري لكرة القدم لتقديم عرض لنظيرتها النيجر. وهاي اللي تحت قال لك راكم تشوفوا لا بلا ستعرض الهيئة التي يرأسها جهيد زفزاف خوض مباراة اياب على التراب الجزائري. يحكوا نفس الموضوع على كل حال برك باش نعطي لكم باللي صح خبر مؤكد هذايا. واش تقول لك لهنايا نكملوها. صلة كشفت ذات المصادر أن الاتحادية المغربية مباراته أمام الجزائر، وذلك في محاولة للتأثير. وراك حايب تخدم انت كيما درتها تاع بوركينا فاسو اللي جبتهم عندك، ومن بعد واقع النيجر نفسها النيجر حاولت معاها باش تجيبها ثاني، ومن بعد حنا دينا على مصر، لعبنا في مصر هذيك الضربة. انت يا إنسان فهمني وفهم انت ما نحوش كاع نفهم، فهم روحك وتابع روحك. هذا ما كان انت ما حبيتش تجي للجزائر هكذا، ما حبيتش، ماشي قضية لقيت سبه وهذيك السبه ضراتك انت، ما ضرتش الجزائر، ضراتك انت. وراك تشوف العلاقة تاعك مع موتسيبي راهي، علاش ربطت لكم المواضيع هذه، راهي في حضيض جبد بك الحصيرة كما قلت لك دي خطره عندي شحال قلت لك يا ودي راني حاسب اللي راح يجبدوا بك الحصيرة وجبدوها بك الحصيرة. انت ما راكش حايب تجي للجزائر، تكبر ودبر راسك، سميها نفسك زعما تكبر، استفزاز، تانيك تخريب، يعني حبيت باش تفسد الشان وباش تحرر دول واحدة اخرى ما تجيش للجزائر كما قصدت الكاميرون تنشر في الصفحات تاعكم، وقصدت النيجر تانيك تنشر في الصفحات تاعكم، ما الجو كاع وانت بقيت هكذا. انت ما راكش حايب تجي للجزائر، يو اخطيني اخطينا، واش دخلك انت؟ علاه نلعبوا les matchs عندك انت؟ انا لو كان نعرفك فحل تاع الصح فحل، انا ضد الجزائر ودرت يعني تصريحات استفزازيه ضد الجزائر، ما نجي عندكم ما نسحقكم. هذه انت واحد تكرهه، واحد تكرهه، نديروها في الحياة اليومية، واحد تكرهه ماذا بك ما تلاقاش به صباح ربي، ماذا بك ما تلاقاش به، ماذا بك تروح مع صحابك تتعشى ولا ما يجيش، ماذا بك، المهم ماذا بك ما يجيش، ما تروح لعنده ما يجي لعندك. انت non، انت ما تجيش لعندنا وتحوس تجيبنا لعندك. هاو وش بيك يا القجع، وش بيك ترقد بالجزائر؟ هذا راك باينة الضربة تاع اللي ما جاش الشام، هذيك هي الضربة تاعو. وموتيبي راهو زعفان عليه بزاف، لان وقالها يا اخي درت لكم عليها فيديو باللي راح يكونوا عقوبات، قال لك راه لازم كيما نقولوا ندرسوا الملف تاع عدم مجيء، وما كان لا كيما نقولوا معرفة، ما كان لا كذا، علاه اللي راح وتشو مزير مع القجع هذه الخطرة. انت القجع كانت عندك اولويات، هذيك الاولويات تاعك انك كنت تستعمل الملاعب، كنت تستعمل ملاعب افريقيا ضعيفة في الملاعب، ما كانش اللي عندهم ملاعب، مصر عندها ملاعب، جامي قالت للمنتخبات روحوا تلعبوا، عندنا ملاعب. Par exemple المباريات تاعك انت يا القجع، تاعك انت، المباريات تاعك انت، روحوا نتفاهموا مع البلدان اللي راح تلعب معاهم وغير مؤهله، ونقولوا لهم par exemple روحوا تلعبوا عندنا، راهم فاتحين الملاعب. حنا ما نلعبوش لعب الدر هذايا، حنا خاطينا هذا الشيء، راك فاهم؟ حنا نقدروا نديروها، ما عندنا ملاعب، يموتوا بالسعاده، وحنا نخلصوا l'hôtel وحنا نخلصوا بازكاره فيك، بصح حنا ما خاطينا الدر. حنا رانا نشوفوا في المستقبل تاعنا ورانا نخدموا بلا ما نضروا الناس، حنا رانا نحاولوا نتقدموا. تعرضوا الناس، انت تعرض في الناس هذوما باش تجيب، وانت هذيك كسبت بها ثقة موتسيبي، ومن بعد موتسيبي يهمو الامر، يهمو المصالح تاعو، ما تهموش المصالح تاعك. اليوم لقى المصالح تاعو عندك راهو معاك، غدوه يلقاها عند واحد اخر يدور وجهو normal. انت تفرعن، انت فت الحدود تاعك. انت يا par exemple كان اللي كنت تشيت اسمه الموتسيبي والانفانتينو، كنت تشيت لهم، لقاو مصلحة معاك هكذا ملاعب. قرارات. فموتسيبي شاف من جهة اللي من الجزائر ملاعب عالمية كذا منا، وانت ما حبيتش تجي زدت علينا وراك دير لنا فلش وراك دير في المشاكل، يدور عليك عادي وتخلصها غالية وتطفرها غير في بلادك. راك طفرتها، كنت جيت للشان لو بالك راك ديت la coupe 2 ملايين دولار، وزيد تتويج قاري يعني يدخل في الخزينة. انت ما عندك لا كاس افريقيا لا والو، عندك من اللي حكمت ما ديت حتى تتويجات، وجاتك الفرصة وما حبيتش تجي. هذا واش نقدر نقول لكم خاوتي، ما نطولش عليكم ونقول لكم اخطينا هذا ما كان، والله راك تمرد في روحك، هذا ما كان خاوتي، ما نطولش عليكم ونقول لكم.